40 قطعه بشقد؟ وانت في مجال. 40 قطعه بشقد؟ 15. راسي، حيا الله امي الغالية، الله يديك الصحة حياك الله. والعافيه، الله يحفظك. احنا تجهيزات اكل. ايه، هذا اكل بيت. اكل بيت. اكل بيت موجود. ونظيف. توصيل اكيد نظيف. توصيل. الكل بغداد. الكل بغداد. هاي وحده هسه هاي كواليسها يعني. إيه. ما راح ننشرها، ركزي علي حجيه. ركز. الله يعطيك والله. الصحة والعافيه، هذا الاكل النظيف والمرتب من يدك الطيبة الكريمه، الله يعطيك الصحة والعافيه. الله يعافيك. هذا الاكل موجود توصيل الكل بغداد. كل بغداد. الحجز يكون قبل بيوم، مو بالله؟ قبل بيوم. قبل الحجز بيوم. مالته. زين، من يكون الحجز قبل بيوم، اذا اطلب انا بنفس اليوم ماكو حجز، لازم اطلب قبل بيوم. طبعا. كل بغداد توصلون؟ اي، كل بغداد. كل بغداد. شنو إيه، المنتجات اللي رأس توصل؟ الرصاص. هاي كبب. اي. هاي شنو؟ هذا بورك. ها؟ هذا بورك دجاج. بورك دجاج. هذا مثلث لحم. مثلث لحم. هذا كباب. هذا كباب. هاي. هاي اللحم العجين. لحم عجين. لحم عجين المرتب من ايدك الطيبة حجيه، الله يعطيك الصحة والعافيه. يسلمك. زين، اريد اعرف حجيه، نسمع بس الخاطر أعطيني على مجال يا مواطنينا، بس معودين. اصبري. شنو السالفة؟ بش قد هاي؟ ايه. بش قد القطع شلون؟ عندنا 18 اوفي، ايش قد كم قطعه؟ 40 قطعه ب 18 حجيه، خاطر الله. بس اوقف، ايش إيه. فيك؟ يلا. 40 قطعه ب 18. إيه. هاي ال 40 قطعه ب 18. عافيه. هذا البورق الدجاج 40 قطعه ب 18000، هذا بورق لحم 40 قطعه ب 18، هنا كباب عروق عندك 40 قطعه ب 18,000. 18. هاي الكبة؟ كبه قليل. 40 قطعه ب 18. 18. كبه هلاليه 40 قطعه ب 18. بالضبط. كبه دائريه كبيرة 20 قطعه ب 18,000. 18. هاي كبة كذلك حلب. كبه حلب 40 قطعه بالضبط. ب 18. هاي الوحيدة، هاي المدوزمه، هاي المدوزمه الوحدة ب 1000 ونص. بالضبط. اربع قطع ب 6000 دينار. 6000 دينار. عشت ايدك شلون؟ عندك هنا تبسي. هذا تبسي عندك 40 قطعه، 40 بس قطعة. ركز لي عليه. 40 قطعه قطعه ب 18,000، 40 قطعه ب 18. 18. 40 هنا قطعة ب 40 قطعه ب 18. عندك هنا جدر الدولمه. هذا جدر المدوسم، ركز عليه ثلاث قطع ضلوع بالضبط. مرتبات ب 25000. الحلو بالموضوع يوصلون الكل بغداد. كل بغداد. يتصل على هاي واللحم الارقام عراقي. ويخابروك. اللحم عراقي. إيه، اللحم عراقي. اللحم عراقي، حتى مال الكبه. كل كل الاكل. كل أكل اللحم عراقي. واللحم بالدولمه ضلوع مال غنم، ضلوع مال غنم. مال غنم. السعر 40 قطعه ب 18000، وهذا سعره 25000. اذا كان عندك محل، لا، إيه. اذا كان عندك شركه، اذا كان عندك مول، ايمت من الجوع تحجز قبلها بيوم وتخابرهم، ثاني يوم يجيك الطلب الى انت المكان اللي انت بيها. 40 قطعه ب 18، وتجهزون اعراس ومناسبات، اعراس ومناسبات، اعراس إيه، تجهيز. ومناسبات، مو بس تجهيز، نوصل للبيوت طلب، طلبية واحده، 100 طلبيه، 200 طلبية نوصل. تعال ركز لي. لحم عراقي خالص، هاي كبه حلبيه، هذا اللحم اللي داخل الكبه، شوفوا لحم هذه عراقي شحال؟ خالص، عرف امي، لحم عراقي خالص. تعال ركز يا عدنان، لحم عراقي خالص، 40 قطعه ب 18000. 1000 دينار. وتوصيل الكل بغداد موجود، لحم عراقي خالص، 40 قطعه ب 18000 دينار عراقي. بس تعال، بسم الله، شوف كمية اللحم اللي موجوده، بشوف لي كمية اللحم اللي موجوده. تنويه، توصيل الكل بغداد موجود، نجهز قطعه ونجهز 1000 قطعه، شلون من تحبون نجهزكم، بخيل المسألة على محمد وعلى محمد. الحجز قبلها بيوم تتصل علينا، واذا القاع ما يشيلك يشيلك عيوننا. اهم فقره اعيد واكرر، اللحم عراقي والاكل نظيف والايدي العاملة نظيفة واكل مال البيت. كل بغداد موجود توصيل، صلي على محمد. اللهم صل على حيا الله محمد. مكرر. يسلمك. حيا الله مكرر. حيا الله. ما تطلع اذا ما ذوق اللحم ما تقوم. والله اذوق، والله لوز. عافيات. هذا مع ثلاث قطع ضلوع 25000. 25. توصيل كل بغداد. توصيل كل بغداد. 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 اشرب الداده. اشرب من شربت. بالعافيه. بس وقف لي. يلا، هاي بعدين تجينا، يلا وشوف. اللي حاب يحجز يتصل على هاي الارقام، والاكل نظيف ومال البيت. اكل بيت. خاله مكرار، ايش صار لك بهذا المشروع؟ 13 سنة أنا. الله حيوك خاله مكرار، 13 سنة بهذا المشروع. إيه، 13 سنة. وعندكم زباين خير من الله. خير من الله. اللي يحب يحجز يتصل على الارقام، بخيل ما يصلي على النبي. عجبتني الدولمه. عافيات. 25. 25. بالقد؟ 25. بالقد؟ 25، 25 الف دينار.